هل تساءلت يوما ما هي أقدم مدينة في العالم؟ لو تبحث عن أقدم مدينة في العالم بتشوف الكثير من المدن المختلف فيها، ولكن لو تبحث باسم هذه المدينة بتشوف أن عمرها 9000 سنة وأنها أقدم مستوطنة في تاريخ البشرية. He often found complete bodies in their own grave. Çatalhöyük, 9,000-year-old settlement. Çatalhöyük was one of the very first bordered cities in human history. هذه هي الوضعية الذي كان يوضع بها الميت تحت البيت. يدفنوهم في نفس البيت تحت الأرض. هنالك حضارات كثيرة في هذا العالم، ولكن لكل حضارة وقت محدد. What I really love about the past is thinking about the human experience in the past. كل حضارة تسبق الأخرى. When we talk about ancient civilizations, we're usually referencing the great historical powers like Rome, Greece, or Egypt. But how far back in time can we go and still uncover traces of organized communities and urbanization? في هذه البقعة من الأرض، وتحديداً بلاد الأناضول، هناك مكان يسمى تشاتالهöyük. At Çatalhöyük in Turkey. فما قصته يا ترى؟ Çatalhöyük was a city in present-day Turkey that could be the oldest city in the world. شهد الإنسان تحولات هائلة في طريق حياته، من المجتمعات البدائية إلى المدن الضخمة والحضارات المتقدمة. ولكن كيف كان البشر يعيشون قبل هذه التطورات؟ في رحلتنا لهذا اليوم سنستكشف الطريقة التي كان البشر يعيشون فيها بهذه المدينة، حيث أنه في ذلك الوقت لم يكن لديهم شوارع ولا نوافذ ولا حتى أبواب للمنازل. ومن الطبيعي أن تتساءل كيف يمارس ويبتاع ويشتري الناس من بعضهم البعض بدون شوارع ولا نوافذ. هذا ما سنستكشفه في رحلتنا لهذا اليوم، فكونوا معنا. وصلنا يا شباب إلى تشاتالهöyük، وهذا هو المدخل. تشاتالهöyük أقدم مستوطنة في تاريخ العالم. تخيلوا أن هذه المدينة المسالمة مرت على 4000 سنة بدون أي حروب. طبعا هذه المدينة هي أقدم بكثير جدا من الأهرامات، حيث أن الأهرامات حسب المواقع أنه عمرها 5500 سنة، بينما هذه عمرها 9000 سنة. يا سويلة مرحبا تشاتالهöyük. مرحبا تشاتالهöyük. ربما أول مرة تسمع على هذه المدينة، ولكنها حرفيا من أهم مواقع العالم القديم. طبعا هذه العظام الذي أثروا عليها أثناء التنقيب في عام 1948. اسكت يا أخي، اسكت، الله يخرب بيت أبوك، اسكت. هذا الخنجر كان من ضمن الأدوات المصنوعة يدويا في ذلك الوقت. شباب تعرفوا هذه تبع الملح، هذه أقدم ملاحية في العالم. يعني الفكرة مش جديدة نهائيا، الفكرة قديمة من زمان. معلومة غريبة جدا يا شباب، من زمان لما كانوا الموتى يموتوا يدفنوهم في نفس البيت تحت الأرض، تخيلوا ذلك. فلما نقبوا كشفوا عن كثير من الجثث وهياكل العظمية، فخلونا نشوفها سوا. طبعا يا شباب شوفوا هذا البيت، وهذا لما كان الميت يموت يدفنوا تحت البيت. ومن ضمن أعمال التنقيب استخرجوا هذه الهيكل العظمي، شوفوا كانت مزروعة في تحت البيت من أحد البيوت في هذه المدينة الأثرية. تعالوا نشوف هذه البيوت قد كانت انهدمة فأعادوا بناءها من جديد. بسم الله. طبعا هذا من داخل يا شباب، والله مكان رهيب جدا. شوفوا الهيكل هذا، وش رايكم نتسلق السلم هذا؟ والله مكتوب يا شباب، شوفوا ايش مكتوب هنا، ممنوع ولكن يبدو انه
هذه نماذج لمنازلهم في ذلك الوقت، والأبواب التي دخلنا منها أنشأوها حديثا، وهنا عبارة في باب المنزل تقول: أنا عادة لا أدخل المنزل بهذه الطريقة، حاول العثور على مدخل معتاد، والتي تعني أنهم لم يكونوا يعرفوا الأبواب. تخيلوا الحين نحن هندخل على المطبخ. شوفوا هذا هو المطبخ تبعهم. هذا هو، كأنه تحس أنه كانوا عايشين هنا الأقزام أو فلة والأقزام السبعة والسنافر. فكانت حياتهم بدائية جدا جدا. فسبحان الله كيف أصبحنا اليوم وكيف كانوا أجدادنا الأولين. طبعا يا شباب خلصنا الفيزيتور سنتر. ده انجليزي يا مرسي. وهذا المبنى والله ما عارف ايش اسمه اللي تم بناؤه، والآن في المبنى الذي هي المدينة الأصل في ذلك المكان. تخيل نفسك تمشي في أقدم مدينة في العالم، والله شعور رهيب جدا. طبعا هذا المبنى يا شباب فيه بيوتهم القديمة، يلا تعالوا نستكشفه. طبعا المكان مراقب على 24 ساعة من السرقة. تخيلوا أن الناس في ذلك الزمان ما كانش في معاهم شوارع ولا أسواق. نعم عزيزي المشاهد، فقط عبر أسطح المنازل، لا في شوارع ولا في أسواق ولا في شيء، كل شيء عبر أسطح المنازل. تخيل ما في حتى شارع يا كاردشم. كانوا يظنوا أنه لو سووا أبواب للبيوت هترتفع درجة الحرارة وتؤدي إلى حرارة شديدة جدا داخل بيوتهم، فعشان كذا عاشوا طول حياتهم في أسطح المنازل. This very large settlement where the houses were all packed together so that there were no streets. هذا نموذج مرئي للبيوت التي كانت في عهدهم ذلك الوقت، حيث أنه في كل بيت كان يوجد سلم للدخول والخروج من المنزل. فهل يمكنك تخيل كيف كانت حياتهم في ذلك الوقت؟ طبعا أول تنقيب لهذه المدينة كان في 1958 في جامعات كبيرة على مستوى العالم، جاءوا إلى هنا للتنقيب ولاكتشاف الحضارة القديمة. إلى الحين وأنا أمشي ومستغرب يعني كيف كانت حياة الناس في هذاك الوقت. كاردشم معاه في خبز للبيت، روح أطلب 3 قيراط خبز سطح بيت جعفر، وروح لسطح بيت مسعدة طينة بقيراط ونص لبن، وخليها تسجلها فوق القيراطين الأولين. تخيلوا لو كانت العيشة هكذا لحد اليومنا هذا. طبعا يا شباب باقي كثير من الأماكن، ولكن للأسف ممنوع زيارة هذه الأيام. حاولنا معاهم بس للأسف ما خلونا. Another space. Is it close? Oh, this is close. Close. Yeah. Is it a shelter? Is it problem? Oh, it has Shelter bubble. is it problem? Oh. Next year open. Oh, it's next year. Yes. إذا إن شاء الله نحاول نزورها السنة الثانية يا شباب. تشكر جدا. حسب أقوالهم إنها مشابهة تماما لهذه. شوفوا يا شباب هذاك الجزء الممنوع هناك الذي منعونا نروح فيه، وهذا المبنى الذي كنا فيه، وهذا الفيزيتور سنتر. هذا الاستكشاف يدعونا للتساؤل: أين هم أصحاب هذه البيوت اليوم؟ لابد وأنهم فارقوا الحياة، وكذلك سيأتي علينا زمن وسنفارق هذه الحياة وسنكون قصة عابرة في مدى الأزمان. فنصيحة: استغل حياتك قبل مماتك وقبل ما تكون قصة تروى عبر الأجيال. والله حس نفسي داعية صح؟ هكذا نكون انتهينا من زيارة أقدم مدينة في تاريخ الكرة الأرضية. أنا الوصول لهنا صراحة مش سهل نهائيا، ولكن استطعنا ننقل لكم هذه التجربة. هذا صاحب التاكس وهذه التاكس تبعنا. أبي bu çok güzel. Eyvallah abi. Şu ağaçları da çek bak. Onlar bak şuradan armut ağacı bak. Şuraya gir. هذا صحيح والله هذا فواكه. يعني كانوا من زمان ياكلوا فواكه صح؟ 3 حبات ب5 ليرة. طبعا ما في حد يبيع هنا. حط الحساب هنا وخذ من هنا. أخذنا فواكه وحطينا الفلوس في العلبة. والآن go back to the home. يلا هايدي. Gelir Hint'ten, Yemen'den değilse ne gelir elden diyor.